السلام عليكم. اليوم غادي نديرو تصحيح ديال لابارتي نتاع لا ميكانيك ديال الامتحان الوطني ديال 2016 الدورة الاستدراكية. إذا عندنا السوليد هو هذا اللي هو سيستيم اس، سيستيم étudié. Dans le mouvement d'un système S sur la partie horizontale, يعني la partie اللي هي AC, le système S démarre d'une position au son centre d'inertie G coïncide avec le point A. إذا هذه هي نقطة الانطلاق نتاع هذا السوليد هذا. G passe par le point B, غادي يمر par le point B avec la vitesse V0, avec la vitesse V0 à l'instant T0. إذا B غادي نعتبرها هي l'origine des dates. Au cours de son mouvement, le système S est soumis à une force de motrice. إذا كيخضع لواحد la force de motrice horizontale constante F. Dans le même sens, dans le mouvement, la trajectoire G est rectiligne. Pour étudier le mouvement de G entre B et le point C, on choisit le repère BI, lié à la Terre considérée comme galiléenne à l'instant T égale à 0. On a x B égale 0. X de point B lié le repère égale 0. Donc, on applique la deuxième loi de Newton, montrer que l'expression de l'accélération G s'écrit comme ça, AG égale à F sur M. Et on déduire la nature de mouvement de G. Ensuite, بالنسبة للا ميكانيك السؤال الأول قلنا غادي نابليكيو دوزيام لوا د نيوتن، ولكن قبل ما نابليكي دوزيام لوا د نيوتن خصني ندير سيستيم ا étudier. دونك شنو هو هذا السيستيم هذا؟ هو هذا هو السوليد اس. دونك نديرو اس. من بعد شنو غادي ندير؟ غوبير إذا المعلم فاش كندرسو. دونك شنو هو هذا المعلم هذا؟ هو هذا المعلم اللي هو بي اي، اللي لوريجين ديالو بي، متجهة الفيكتور اونيتير تاعو هي اي. دونك هاد المعلم هذا غادي نعتبروه غاليني، من بعد ما حددنا سيستيم ايتيدي غوبير ديتيد، يعني المعلم فاش غادي ندرسو. دابا غادي نديرو النقطة الثالثة هي البيلون دي فورس. إذا البيلون دي فورس اكستيريور، دي فورس هادو اكستيريور. شنو هما هاد الفورس هادو اللي كندرسو؟ هو لي فورس اللي كيطبقو على هاد السوليد هذا اس. هاد السوليد هذا عندو شحال من فورس كيخضع ليها؟ كاين لو بوا، وكاين لا رياكسيون دو بلون، تأثير السطح كنعتبروه ار. هما قالوا لينا في معطيات التمرين tous les frottements sont négligeables. دونك ار هنايا كي دايره ملي جينا نرسموها غتكون نورمال عموديه. وعندنا القوه الثالثه هي لا فورس دو موتريس، هي لا فورس دو موتريس، لا فورس موتريس هي اف. واضح؟ دونك هنا غادي نديرو الغوبير ديالنا اللي هو بي اي. إذا بي اكس يعني نديرو اكس. هنا الأوريجين اللي هو بي، وهنا فيكتور انيتير اللي هي اي. هنا غادي نحطو داك السوليد ديالنا اللي غادي نبدلوه بحال هكا، نسميه اس. دونك هادي جي
كيخضع لشحال من فورس هنا كاين لو بوا كاينه ار غنمثلها نورمال عموديه وعندنا القوه اللي هي اف اذا ثلاثه تعريف فورس وحده جوج ثلاثه ار مثلناها نورمال قلنا حيت عندنا افروتمون سون نيغليجابل عندنا او ايغري بي ايغريك بي اكس هنا اي وهنا جي. دابا غادي نابليكي دوزيام لوا د نيوتن. دوزيام لوا دو نيوتن شنو كيقول هاد دوزيام لوا د نيوتن؟ لا somme دي فورس extérieure égale la masse m a g مجموع القوى كيساوي الكتلة ضرب التسارع somme دي فورس extérieure. دونك عندنا شحال من فورس؟ عندنا ثلاثة وحدة جوج ثلاثة دونك P plus R plus F égale M A G. دونك اشنو غادي نديرو؟ لا بروجيكسيون. لا بروجيكسيون سويفون لاكس اللي هو لاكس بي اكس. غادي نديرو لا بروجيكسيون في لاكس بي اكس. دونك لا بروجيكسيون ديال هاد لي غولاسيون تسمى étoile projection de poids sur l'axe OX BX sur l'axe BX. إذا غادي نديرو لا بروجيكسيون في لاكس اللي هو BX هو هذا لاكس فاش غادي نديرو لا بروجيكسيون. دونك اشنو غادي تعطينا؟ يكون عندي بي إلا درت لا بروجيكسيون في لاكس BX غيكون عندي BX plus RX plus FX égale MAX. دونك بي اكس لاحظوا معايا هاد المتجهة إلا سقطتيها هاد البي اكس غتعطيك زيرو حيت درنا مشاهدة من تحت نتاع هاد الفيكتور. دابا نعتبرو هاد المتجهة هي هاد ستيلو هذا. دونك المشاهدة ديال هنا لا بروجيكسيون من هنا كتبان لينا عبارة عن نقطة دونك بي اكس زيرو ار اكس حتى هي لا بروجيكسيون ديالها من هنا ملي كنشوفو من الفوق كتبان لينا نقطة يعني زيرو بليس زيرو. شنو يبقى عندي اف إلا سقطتيها هي نفسها اف في ميم سونس غادا في نفس المنحى دونك غتعطينا اف إيكال ام فوا ا اكس افيك ا اكس هو نفسه ا جي. دونك شباب هنايا عندنا اف إيكال ام فوا ا جي. دونك ا جي égale à F sur M. On va dire la relation. Et on a F constante, M constante, donc agir icône constante. Donc je vais maintenant la nature de mouvement. On a l'accélération. Accélération est constante. Donc le mouvement de G, il y a le centre de gravité, mouvement de G, le mouvement de G, d'axe solide, il y a rectiligne uniformément varié. يعني إنها حركة متغيرة بانتظام، حركة مستقيمية متغيرة بانتظام. هذا بالنسبة للسؤال الأول. الكيستيون الأول قالنا أبليكيو دوزيام لوا د نيوتن
on démontrer la relation, on déduire la nature du mouvement. D'abord, juge l'expression de la vitesse instantanée g s'écrit Vg égale à Ag plus Agt plus V0, avec V0 c'est la vitesse initiale. Choisis en justifiant votre réponse la courbe qui représente la vitesse instantanée Vg parmi les 4 courbes présentes sur la figure. إذا عندنا 4 الأشكال غادي نبينو فين هو لا كورب ديال هاد الاكسبريسيون ديال هاد المعادلة تاع في. إذا بالنسبة للسؤال إذن عندنا لو موفمون نتاع جي مستقيمية متغيرة بانتظام، يعني أن في جي عبارة عن دالة هي دالة تآلفية كرواسون، يعني أن المعامل ديالها اللي هو أجي كبر من الصفر. علاش؟ لأن أجي يساوي اف على ام كبر من الصفر. دونك في جي الدالة ديالها والإكواسيون تاعها تكتب على الشكل التالي: أجي فوا تي بلس في زيرو. نورمالمون عطاوها لينا هي. دونك في زيرو سي لا فيتيس على انستون تي إيكال à زيرو، يعني راه عندها لا فالور. دونك هذا غادي نإليمينيوه، هذا غادي يتحيد. علاش؟ لأن في زيرو إيكال à زيرو، دونك هذا راه مكاينش، كتحيدو وكتجي لهنايا. هذا ليس ماشي مستقيم، دونك حتى هذا غادي يتحيد، يبقى عندي هذا وهذا. غنشوف فين هو فيهم لي المنحنى نتاع هاد ليكواسيون. انا هاد ليكواسيون هادي عندنا المعامل تاعها الكوفيسيون ديالها هو اجي، و اجي ديجا حنا لقينا بانه بوزيتيف، لقينا بان اجي كبر من صفر، المعامل تاع هاد المستقيم، يعني عندنا كرواسونت و بيان ديكرواسونت، يعني هذا هو الجواب الصحيح. دونك هذا حتى هو غادي يتحيد، دونك يبقى هذا هو الجواب الصحيح. دونك شنو غادي نكتبو؟ دونك لا كورب numéro 4 présente une variation de la vitesse. Ouais. D'accord, on a VG, alors on est en fonction de t. Donc voilà. من croissante عندنا A معامل موجي بوزيتيف، وهادي هي في زيرو. من هنا فاش بدا هاديك هي في زيرو، و A كنحددوه هذا غنحددو بجوج نقط، نختارو جوج نقط هنايا. إذا هذا هو بالنسبة للسؤال. السؤال أ جاوبنا عليه. السؤال بي يقولك اون ديدوير لي فالور دو لا فيتيس انيسيال في زيرو اي اجي. دونك المنحنى اللي غنخدمو عليه هو هذا هو الجواب الصحيح رقم 4. دونك بغينا في زيرو قلنا هي هادي، قلنا في زيرو هي تما منين بادي المنحنى. دونك في زيرو هي شحال؟ هي تما 8. دونك غنكتبوها هنايا. دونك في زيرو هي 8، ومنساوش لونيتي هي هادي 8 متر فوا سكوند موان زين. بقى لينا شكون؟ بقى لينا الكوفيسيون، المعامل غنوريكم دابا الطريقة كيفاش كنحددوه. إذا باش نحددو المعامل، عندنا الطريقة باش كنحددو المعامل. غناخدو هنايا الطريقة تاع المعاملات، هي مهمة جدا لأن كنخدمو بها بزاف، شفنا في الموجات في لي زوند. إذا هنايا غادي ندير واحد الرابيل تذكير إيكغيك هنا إكس. ملي كيكون عندنا هنايا إيكغيك أون فونكسيون دو إكس، هنايا مثلا واحد البوان نسميها نديرو هنايا جوج مثلا 4 3 واخا. إذا هاد المعادلة ديال هدا هي هادي إيكغيك إيكال أ إكس بلس بي. دونك لاحظوا معايا هنايا سوبيريور أ زيرو كرواسون. دونك كيفاش غنحدد أ وكيفاش غنحدد بي؟ راه باينة، قلنا غنحددوها من هنايا. إلا رومبلاسينا إكس بزيرو يكون إيكغيك يساوي
B. Donc B égale 2. Donc بقى لينا كيفاش نحدد A. غنحدد A بلا méthode suivante. Delta Y sur delta X. Donc il y a Y2 moins Y1 sur X2 moins X1. Donc ناخد هادي نسميها Y2. ناخد 2 بوان، ناخد جوج تاع النقط. ناخد هادي وناخد هادي. دونك Y تاع هادي Y2 هو 4، ديالنا Y1 هو 2، هنا X2 هي 6 هي هاد النقطة، و X1 تاع هاد النقطة هو 0. دونك نجيو نرومبلاسيو هنا Y2 هو 4 moins Y1 هي 2 sur X2 6 moins 0. Donc 4 moins 2 نعاودو Y2 هي 4 Y1 هي 2 وهادي X2 هي 6 هي و X1 هو 0 l'origine. Donc تعطينا 2 sur 6 هي 1 sur 3. دونك هذا هو الكوفيسيون. دابا غادي نرجعو لهنايا باش نشرحو كيفاش غادي نديرو ليها في الشغل. دونك هنايا بغينا نحددو عندنا هنا ديجا في جي تساوي ا جي تي بلس في زيرو. دونك في زيرو هي 8 باينة. خلينا ا جي. دونك ا جي ايكال دلتا في جي سور دلتا تي. دونك غناخدو 2 بوان ابارتيان هاد لاكور، غناخدو هادي وغناخد هادي. دونك هادي لوبا كل ديفيزيون كتمثل 4 4 8 12. دونك هادي 16 وكل ديفيزيون كتمثل 0.5 0.5 1 ونص هنا 2. دونك غادي نديرو هذا ناقص هذا 16 ناقص 8 هنا 2 ناقص 0. دونك تعطينا 16 نعاودو 16 ناقص 8 على 2 ناقص 0. دونك هي 8 على 2. دونك هي donc 4 mètres par seconde moins 2. دونك هذا هو لاكسيليراسيون قيمة التسارع. من بعد السؤال اللي تابع قالك احسب لي لانتونسيتي نتاع لا فورس دو موتريس اف. هنا غادي نرجع لهاد لورلاسيون هادي ا جي ايكال اف سور ام. دونك كيستيون 1.3 on a déjà F égale M fois AG. Je viens de la relation. AG égale F sur M, donc F égale AG fois M. On va dire application numérique. F égale à M, c'est la masse. Et AG il y a 4. Donc on va dire la valeur en F, l'intensité. دابا غادي نشوفو ثانيا. إذا هنايا الدوزيام mouvement du système S durant la phase de suite. Dans le système S غادي يوصل هاد السيستيم هذا يعني هاد السوليد غادي يطلع مع يدوز في لابيست بي سي من بعد سي دي غيوصل للبوان دي. دونك البوان دي فاش غادي نعاود ندرسو غادي يتحرك هنا في موفمون بلون. موفمون بلون يعني هنايا دي إكغيك
او y او y او اكس او y او اكس. اذا هنا فاش غادي نخدم، هنا هذا الموتور هذا غيكون دايز هنا، غيوصل لبوينتيغ سوي يدير هنايا واحد الموفمون، واحد الحركة، خصو ينقز لهاد لوبستاكل. هاد لوبستاكل عندنا واحد الحاجز هنا ال طولتاعو ال، يعني خصو يفوت هاد لوبستاكل، هذا هو الهدف نتاع التمرين. إذا ندوزو للأسئلة. إذا هنا on utilise le mouvement G dans le champ de pesanteur uniformément dans un repère orthonormé O et G. Donc O et G lié à la Terre, considéré comme galiléen. On choisit l'instant de passage de G par le point D comme le vit l'origine des dates. Y0 égale à OD égale à H. إذا هاد المعطى راه مهم خصنا نعقلو عليه. Et on applique la deuxième loi de Newton, montrer que les équations différentielles vérifiées par x et y, x et y de g dans le repère O et G sont. Donc ça montre des équations juges. C'est un binom. إذا دابا غادي نخدمو من هنايا السوليد من نوصل للبوينت تي، غنعتبرو هنايا لوريجين دي دات على انستون تي ايكال زيرو فاش وصل للبوينت تي، وناخدو تاني هاد المعلم جديد اللي هو او اكس او ايكغيك. هو علاش غادي نخدم. إذا هنا غادي نديرو لي زيكواسيون اللي كيحققها اكس و ايكغيك، لي زيكواسيون ديفيرونسيال تاع اكس و ايكغيك. إذا أول حاجة غادي نديروها هي دائما سيستيم، دائما عمري ننسى نفس الخطوات، سيستيم إيتودي هو دائما اس نفس السوليد، غير بدل المسار ديالو. كان هنا في بي سي، من بعد وصل سي تي، دابا وصل لبوينت تي اللي اعتبرناه كوم لوريجين دي دات. إذا هذا هو لو روبير، هذا هو سيستيم إيتودي عفوا. من بعد لو روبير d'étude O I G، وهذا المعلم هذا اللي غناخدو من جديد O I O G. من بعد غادي ندير البيلون، bilan دي فورس extérieure. إذا هنا لو بوا بوحدو فقط. إذا عندنا جسم ملي كيوصل للبوان دي، ملي كيتحرك كيخضع فقط للوزن ديالو لو بوا. حنا كنهضرو على الشوت ليبر. الشوت ليبر هو ملي كنيغليجيو تو لي فروتمون، لي ريزيستونس نتاع الهواء، كيبقى عندنا فقط لو بوا. دونك السوليد خاضع لو بوا فقط. إذا هذا هو الشوت ليبر. دابا غادي نديرو دوزيام لوا. إذا أول نقطة، ثاني نقطة، ثلاثة، من بعد مباشرة دوزيام لوا ديال نيوتن، puissance de force extérieure égale à M fois AG. Donc on a le poids بوحدو P يساوي M AG. non pas CP التعبير نتاعها اللي هو MG égale à M AG. هنايا غنحيد لا ماس M، باش يبقى عندي AG يساوي G. دونك هاد الغولاسيون هادي حيدنا M ويبقى عندنا التعبير. دونك هاد الغولاسيون غادي نديرو ليها لا بروجيكسيون، دونك AG يساوي G. هاد الغولاسيون هادي هي اللي غادي نديرو ليها لا بروجيكسيون. إذا لا بروجيكسيون نتاع AG في اللاكس OX يعطينا AX. لا بروجيكسيون نتاع AY في اللاكس OY يعطينا AY. إي جي هي هادي إلا سقطتيها في اللاكس OX تعطيك زيرو، مي إلا سقطناها في اللاكس OY، لاحظوا OY غادي لفوق و جي هابطة لتحت، دونك لو سونس تاعهم اوبوزي، دونك موان جي. دونك AX يساوي زيرو، AY يساوي موان جي. إي أون
هادي علاقة نتاع الدرس. عندنا AX يساوي dVx sur dt et AY égale dVy sur dt. Donc نجبد هنا dVx هادي غنجبدها وهادي ندير ليها par l'intégration نخرج منها Vx. donc dVx تساوي AX في dt et dVy يساوي AY في dt. donc AX égale combien? Égale 0. AY égale moins 1G. donc dVx هو 0 fois dt. dVy c'est moins G fois dt. دابا remplacer AX و AY هو طوم التعبير نتاعهم. دونك اشنا هي هنا نديرو par l'intégration l'intégration تاع dVx شنو هو Vx. l'intégration تاع 0 هو كونستونت. وشنو هي هاد الكونستونت؟ هي V0 ولكن ديال x V0 ل x. هنا غنرجع للانتيغراسيون تاع دي في y هو في y ولا بريميتيف نتاع ناقص جي بحال هي ناقص جي تي في الرياضيات. لا بريميتيف مثلا لا بريميتيف تاع 3 ولا ناقص 3 هي ناقص 3 اكس ديال لا بريميتيف تاعها. دونك لا بريميتيف نتاع ناقص جي سي موان جي تي اكس في الرياضيات و تي في الفيزياء. وهنا خصني نزيد واحد الكراندور اخر واحد الكونستانت. شنو هاد الكونستانت؟ هي في 0 لي y. دونك هاد في 0 لي x و في 0 y خصني نحددهم نجبدهم من الشكل نجبدهم من هنايا. هادي هي في 0 تاع تطبيق. دونك هادي هي في 0 اللي سماوهم في دي. دونك نحاول نرسم الشكل باش تبان لكم اكثر. دونك عندنا هنايا الشكل هو هذا و x y وهنا غادي ناخد بوين دي. هنا غنرسم في 0 اللي سماوهم في دي. كدير واحد لونغل افيك لوريزونتال هي الفا. دونك الا شدينا هاد في 0 هادي سقطتيها هنايا فهادي اللي رسمت هنايا بالاحمر فهي في 0 لي اكس. علاش؟ حيت غادا مع لاكس و اكس. هنا لوريجين دو غوبير هو هذا اي جي. وهادي اللي غادي ندير بالخضر انا شديت هادي وسقطت هنا. هادي هي في 0 اي اكغيك. دونك كيفاش غادي نخرج هاد في 0 ل اكس؟ نخرجها بالكوسينوس وهادي غنخرجها بالسينوس. علاش؟ لان هاد لونغل الفا ها هي فين كاينه. دونك الا جينا هنا نديرو كوسينوس الفا يساوي الكوس تاع هاد الزاويه يساوي في 0 ل اكس في 0 ل اكس في 0 ل اكس سور الهيبوتينوس اللي هو هذا اللي هو في 0 حيت غناخدو التريونغل هذا. دونك كوسينوس الفا يقرب في 0 ل اكس سور في 0. هنا شحال يساوي في 0 ل اكس؟ هذا يساوي هذا في هذا. دونك في 0 كوسينوس الفا. ها وحده لقيناها. عطينا الثانيه ناخدو دابا سينوس دو الفا. سينوس دو الفا يساوي في 0 y سور إذا في 0 سينوس هو هذا في 0 y مقابل سور ليبوتينوس هو في 0. دونك في 0 y إيكال في 0 فوا سينوس دو الفا. دونك هنا لقيت لي كونستونت. ها الكونستونت الأولى لقيناها
الكونستانت الثانية لقيناها. دونك في زيرو كما قلنا لقينا في زيرو الإكس ولقينا في زيرو الإكس، يعني هاد لي كونستانت هادو لقيناهم غنمشي نرومبلاسيهم في التعبير نتاعهم. دونك في إكس يعني هذا شنو يساوي في زيرو الإكس، راه ديجا حددناها، يساوي في زيرو كوسينوس ألفا في إكغيك يساوي موان جي تي بلس في زيرو لإكغيك اللي هي هادي ديجا حسبناها هي في زيرو سينوس ألفا. دونك هادو اللي هما التعبير تاع في إكس و في إكغيك. ماشي مازال ما جاوبنا، حيت كنقلبو حنا على ليكواسيون ليزيكواسيون ديفيرونسيال نتاع إكس و نتاع إكغيك. دونك حنايا قلنا في إكس يساوي دي إكس sur dt في إيكال دي إكغيك sur dt. دونك عندنا هادو في إكس يساوي دي إكس sur dt في إكغيك دي إكغيك sur dt. دونك غنعوض مباشرة هذا بالتعبير ديالو وهذا بالتعبير ديالو. دونك دي إكس sur dt يساوي في زيرو كوسينوس ألفا دي إكغيك sur dt c'est moins gt plus v0 fois sinus de alpha. Donc هادو هما les équations différentielles. هذا هو الجواب. دونك غادي ندوزو للسؤال الآخر. إذا هنايا les expressions numériques des équations horaires x et y de mouvement g هما هادو. عطاك application ou bien expression numérique مطلوب منا نحددو h et vd. دونك اشنو غادي نديرو؟ غناخدو هاد لي زيكواسيون هادو اللي توصلنا ليهم في السؤال السابق، لي زيكواسيون ديفيرونسيال، غادي نديرو ليهم تاني لانتيغرال باغ لانتيغراسيون، ومن بعد غادي نلقاو اكس ونلقاو ايكغيك، وغادي نديرو لا كومباريزون ما بين هادو اللي عطاونا، وهكذا غنلقى اش وغنلقى في دي. دونك كيستيون نيميرو 2. On a dx sur dt égale v0 cosinus alpha, dy sur dt égale moins gt plus v0 sinus de alpha. Donc dx dx égale combien? C'est v0 cos alpha هذا ضرب هذا fois dt. Donc dy شحال تساوي؟ هو ناقص gt plus v0 sinus de alpha ضرب dt. لاحظتو درت القوس. إذن هنايا اشنو يساوي هذا؟ ندير لانتيغرال هنايا باغ لانتيغراسيون باش نلقى اكس ونلقى ايكغيك. دونك لانتيغراسيون تاع دي اكس هي اكس، لانتيغراسيون تاع دي اكغيك هي ايكغيك. هذا كونستونت، هذا كامل كونستونت. دونك الكونستونت حنا في الرياضيات مثلا في الرياضيات لا بريميتيف نتاعها هي ا اكس، في الفيزياء هي ا تي. في الرياضيات كنديرو لا بريميتيف تاع ا هو ا اكس الا كان هاد ا كونستونت، وفي الفيزياء كنديرو ا تي. دونك هذا قلنا كونستونت في زيرو كوس الفا راها كونستونت. دونك اشنو غادي ندير؟ هي في زيرو كوس الفا وندير ليها حتى هي تي، وما ننساش نزيد لا كونستونت اللي هي اكس زيرو. خصني نزيد واحد الكونستونت اللي هي اكس زيرو. وندوز هنايا هادي حتى هي ناقص جي تي، ناقص جي تي لا بريميتيف تاعها هي ناقص واحد على جوج جي تي كاري. نعطيك اكزومبل في الرياضيات مثلا ناقص 3 اكس، لا بريميتيف نتاعها هي ناقص 3 على جوج اكس كاري، هادي لا بريميتيف تاعها. دونك لا بريميتيف نتاعها ناقص جي تي هي ناقص واحد على جوج جي تي كاري بلوس هذا كونستونت غنزيديه حتى هو تي في زيرو سينوس الفا تي بلوس إكغيك زيرو. ديما الكونستونت كنزيدهم باش الا درتي لا ديريفي نتاع هذا غيردك مباشرة لهذا، درتي لا ديريفي تاع هذا غنرجع لهذا. هانت لا ديريفي تاع هذا شحال؟ جوج مع جوج غتمشي غتبقى موان جي تي. هاهي
لا ديريفي تاع هدايا في زيرو سينوس الفا هي لا ديريفي تاع إكغيك زيرو راه زيرو هاك كونستونت. دونك اشنو غادي نديرو، غنرجعو للشكل ديالنا. إذا كما كتلاحظو الشكل ديالنا، الشكل هو هذا. السوليد كان في البوان دي، كان هنا على انستون تي زيرو. إلا سقطتي هنايا شحال هو إكس تاع دي؟ إكس دي إيكالا زيرو، مي إكغيك دي يساوي أش. دوك هادو هما لي كونستونت. دونك عندنا هنا إكس زيرو إيكال زيرو، إكغيك زيرو إيكال بتيت أش. دونك خصني نضرب على إكس ونعوضها بزيرو، إكغيك زيرو نديرها أش. علاش؟ باش ترجع لكم أكتر. هنا ها إكس ها إكغيك ها أو. هنايا فاش صيفطنا داك السوليد مشى من هنا بواحد الفيتاس لي هي في زيرو. دونك من هنايا حتى لهنا راه هو إكغيك يساوي بتيت أش. ولكن إلا سقطتي هنا مباشرة غيعطيك إكس ديالها يساوي صفر. دونك هنايا شنو يوليو المعادلات؟ دونك إكس دو تي يساوي في زيرو كوسينوس ألفا تي إكغيك دو تي يساوي موان ان دومي جي تي كاري بلوس في زيرو سينوس ألفا بلوس بتيت أش. دونك حنايا هاد جوج تاع لي علاقات غادي نديرو لا كومباريزون مع هادو لي عطاوناهم، مع هادو لي عطاونا هادي وعطاونا هادي. غادي نديرو لا كومباريزون. إذن فين هي أش؟ غادي نحاولو نكتبوهم من بعد نديرو لا كومباريزون. دونك إكس دو تي عطاونا 22.5 تي، إكغيك دو تي هي ناقص 5 تي أس بيان زائد 11 تي زائد 5. دونك هانتوما هنا غادي يبان لينا أكثر شنو غادي نديرو. دونك لاحظو معايا، قارنو هذا مع هذا، شنو غادي نستنتجو باغ لا كومباريزون ou bien l'identification نقارنوهم. هادو شنو يعطينا؟ في زيرو. دونك في زيرو كوسينوس ألفا هذا يساوي 22.5 إي جي هي 10 moins g sur 2 égale moins 5. Et V0 sinus alpha, donc on dirait la comparaison, ناقص g sur 2 est moins 5. V0 sinus alpha c'est هنا V0 sinus alpha هي 11 et h هي 5. دونك احنا جاوبنا السؤال طلبوا منا فقط نجبدو h. دونك h يساوي 5 متر. لكن مازال ما جاوبنا على في دي، طلبوا منا نقلبو على فيتاس في دي. دونك في دي غنحاولو نخرجوها من هنا تنفي كوس الفا. إذن قلنا في في زيرو راه هي في دي شباب، في زيرو راه نفسها هي في دي. دونك عندنا في زيرو كوسينوس ألفا يساوي هذا 22.5. دونك في زيرو يقول 22,5 sur cosinus alpha. Application numérique alpha chef alpha. Voilà, alpha il y a 26. Donc 22,5 sur cos 26. Donc il y a 25 mètres par seconde. دونك هذا هو الجواب. هنا بالنسبة للسؤال الأخير طلبوا منا نشوفوا واش غادي تكون قفزة ناجحة نتاع هاد الدراج ولا لا.
يعني واش غيتجاوز هاد لوبستاكل او لا. لوبستاكل هو هذا شتيه، وهذا السيستيم او هاد السوليد غيجي بحال هكذا، غيوصل للنقطه دي غينقز. واش غادي يدخل في هاد لوبستاكل ولا غادي ينقز فوق منه، دونك ما عرفناش. اشنو غادي نديرو حنا؟ لوبستاكل كاين هنايا في اللاكس اللي هو او اكس. اكس ديال هاد لوبستاكل هو دي، ياك؟ دونك غنمشي نعوض في ليكواسيون، زيكواسيون او تاع اكس، ليكواسيون او تاع اكس غنعوض فيها اكس بالدي باش نخرج دي، وهكذا غنمشي نعوضها في تاع إيكغيك ونشوف إلا جاب الله إيكغيك كانت سوبيريور أ إل. إلا كانت سوبيريور أ إل بلس 0,6 راه غادي تكون هاد القفزة ناجحة، سينو راه غادي يدخل في داك لوبستاكل. دونك اشنو غادي نديرو؟ on a x égale 22,5 fois t, y égale moins 5 t carré plus 5. دابا شنو غادي نديرو؟ غنمشي نعوض اكس بداك لوبستاكل، حيت عندنا داك لوبستاكل جا بحال هكا. ها اكس ها ايكغيك او داك الحاجز كاين هنايا هو لوبستاكل. اكس ديالو هي من هنا حتى هنا هو دي، دونك غنمشي نعوضو هنا اكس بالتي باش نخرج دي. دونك تي ايكال، الا خبطينا تي شنو غادي نديرو؟ هي اكس ديفيدي 5 وغنرومبلاسيها اكس باش بدي، ودي راه ديجا معطيانا القيمة تاعها هاهي 20. دونك 20 sur 22,5. Donc t égale 0. غادي نديرو تفريط حيت العدد الثالث 8 سوبيريور ا 5 هي 0,8 سكوند. دابا غناخد هاد تي غنرومبلاسيها هنا وهنا ونشوف إيكغيك. دونك إيكغيك تساوي ناقص 5 في تي لي هي 0,8 أو كاري بلس 11 0,8 سور بلس 5. هي 10,8 متر. دونك حنا متى كتكون القفزة ناجحة؟ هي إلا فاتت، إلا كانت إيكغيك كبر من إل ولكن نزيدو لها 0,6. دونك حنا عندنا إل زائد 0,6. إل شحال فيها؟ إل هي 10 هاهي، دونك 10 زائد 0,6 هي 10,6. دونك عندنا حنا إيكغيك راه كبر من 10,6 بمعنى إيكغيك supérieur à L plus 0,6. دونك اشنو غادي نقولو هنا؟ دونك القفزة هي ناجحة، يعني لوبستاكل لي كاين هنا غادي يكون المسار بحال هكا، غادي يفوت لوبستاكل. ميرسي، شكرا.